ممتع عندي سقف ساعة 10 تمر بدحري بين هاي هنيرجع طبعا ده سايب لنا سوقي نسيهم أمون قبل على حسب كم تمام تبع عفا ما هري قوم انت بوليسي هو أنت أهم تبدلهم أنت تأمينكم أنا ولا دنيا حلو دم أنا دو تاوسدنا وا تايهم حلو لو تبدلهم أنت سقدم لنا سقاقة هتشوا تايسك بوليسي انا قالك انا اي كاب مسرت مع موسيقى انت تفصيم ما يكون له ايكون لي اتي جيتار تصاوت امور فكري حد ولفاسي طواي سل دفلطكو قدمه مدب جمارنا سخونه تقال كي تطنت قداك غيرك توصي اليو كم إلي خبك أفتقد من النبرة حنت فزاو مساء همم كل ملو لي تحديو فزاو الكاميرا تصرفها سمع لوا ملئت أتبال هو ملئت الأخوي زمس أتفزاو نفسي درك بخي يقول تسكون دبل ملئت كومات بالنبر نفس لا كابيم زي أتعلم ملئت تفزاو بتصعد أنا على جراز نبرت جا ولا زوري جراز نبرت أنا زمان كه زوري تجبر ده مخني زوري تجبر اللي خلالي تصعد خلنا نجرا نبرت إلى كامش رجبة أما رقبة تفوزي لكم هو أتو سوا تعيا ده لم تكن نقول